Hi guys، كيفكم؟ طبعا اليوم بدي العب هاي اللعبة، انه هاي Gartic.io. اتوقع شفتوا كثير ناس بتلعبها، وهي انا مش عارفيتها. تعبان تعبان. هيا يا افعى، يا الله ما فكرت. ليه فصحى يعني؟ ليه فصحى؟ والله ما لا بتوتر. مين؟ يلا خلونا نشوف ايش بيرسم هاد. بس قبل ما يرسم بدي اياكم تعملوا like واشتراك و comment حلو مثلكم. بعد 3 ثواني او 5 تكونوا عملتوهم. 1 2 3 4 5. خلص. اشهار. التفاح مثل هذا اللي جا في بالي. اوف، تفاح صح؟ ايوه والله، التفاح المثلج هو اللي جا ببالي. مصاصوة، طماطم، كرز. مش باين ابدا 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 انه تفاح، بس انا اللي اجى ببالي اول شي تفاح مثلج، فلما كتبته طلع لي انه close، فعرفت كويس يعني، سهل سهل. لنشوف هاي ايش بترسم. شو خاتم الصورة؟ ايش هاد؟ دويرة، اكسسوار، اكسسوار. مش ما بعرف صراحة. ايش هاد؟ ما ادري والله. ايوه يعني ايش طلع بالاخير يعني؟ دور ميمي. يلا خلوه تبدع لنا ميمي. اتوقع عرفت. ايش هاد يعني كمان؟ المهم بس لما يجي دوري مرة تانية بدي ارسم اشي مو مرسوم، يعني شي مو مرسوم، يعني اقصد الاجابة يلي بتجيني انا ما راح اكتبها، بدي ارسم اشي تاني غيرها. يعني مثلا اجاني عنب راح ارسم طيارة وهيك، يعني بدي لخبطهم، وبما انه ما حدا راح يعرفها فما راح يظهر لهم شو انا راسمة. فخلونا نشوف وننتظر دورنا. هاد ذئب. واضح، بس انا كنت عم اتكلم يعني ما لحقت. وبس بس يخلص هذا الدور بدي افتح مرة تانية، ويلا bye. خلونا نشوف الماسنجر بس. لا صراحة مش، ما بدي ما بدي ما بدي. تمام، يلا يلا يلا، كتير متحمسة صراحة، كتير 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 متحمسة. رضا الأسدي. كيف رضا الأسدي يعني؟ اكتب رضا الأسد أو حتى الأسد رضا. صراحة مش عاجبني الاسم، ما بتنمر والله، بس كيف رضا الأسدي؟ سويف. يلا خلينا نشوف. أنا مش كاتبة اسمي الحقيقي ليه ما بعرف صراحة. أنا اسمي ملاك محمود. هاد إيش؟ ما بعرف. هاد ملك محمد. ما بعرف ليش كتبته هيك، بس ما بحب حدا يعرف اسمي الحقيقي، بس هاي مشكلة. إيش هاد؟ وج وج وج. إيش هاد؟ راس، عيون، فم، أنف، إيش؟ حواجب يمكن، لا حاجب، لا كمان. إيش هاد؟ غششوني يعني، غششوني. مصدوم، مصدوم، يبكي. يبكي، عرفته لما كيف عرفوها انه يبكي؟ والله غشين هدول، هدول الاثنين بغشوا. كيف كيف عرفوا؟ كيف كيف؟ باقي لي دور واحد، one turn، one turn بس وراح ارسم انا. فبدي ارسم لهم شي غير اللي طلع لي عشان بدي توههم يعني. فيلا يلا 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 يلا. هاد يد، يد سهلة. What؟ مش يد، ايد. اوف، اصابع. ما ادري صراحة. اصابع ايش؟ ما فهمت ما فهمت ما فهمت ايش، غشوني، ما فهمت. ظافر يمكن، اظافر، اظافر. اف، ايش هاد؟ ظفر. يا الله، ما فهمت ابدا. هاد يد بس ما بعرف ايش يعني، ايش ايش ايش. ايادي، ما بعرف. اظافر، مش اظافر يعني ايش؟ ممكن تعويرة، انه يعني مش بعرف إيه، نسيت اسم. ايش هاد؟ ليه كلهم ما يعرفوا الا انا؟ خا خان خات خاتم. يا الله، هاد منظر خاتم. الخاتم بآخر الإصبع يا أختي، مش هون، مش عند الظفر. استغفر الله. هاي دوري، بدي أشوف. هاد بختار أي إشي. هاد شرطي، مش هرسم لهم شرطي، بدي أرسم لهم إشي تاني. بدكم تعرفوا هلا إيش بدي أرسم. هيك بس. لا صراحة ما حبيت، ما حبيت، ما حبيت إنه مش كتير، يعني مش كتير. بدي، أنا اخترت شرطي فبدي أرسم لهم كوب في مي، كوب في مي. هاد بدي أرسم كوب حلو مثل يلي عندي، بدي أرسمه وأحدده هيك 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 هيك. بدي أحط فيه إيش؟ ليش ما عم يجاوبوا؟ سهلة. عم بكتبوا كوب بس مش عارفين إيش اللي يعني عم بيكتبوا كوب ما بيطلع معهم صح. فهمت؟ بدي أقلن اكتبوا كوب عشان يتلخبطوا. ضمو. هذا كوب، هذا كوب، اكتبوا كوب يا عمي، اكتبوا، اكتبوا كوب. ليك ضايع. شوفوا كلهم ايش؟ كوب، كأس. أنا من أدلب، شاهي، كوب شاهي، شراب، شراب، شاي، ماي، شرب، جنات، ماي، شمام، مياه، شيماء، ماء، كوب، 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 كوب مياه، كوب عرق، كوب ماء. كوب. وهيك بنكون خلصنا الفيديو. لا تنسوا تعملوا like واشتراك و share و comment حلو مثلكم، وتخلوا اللايكات 500 like وبس. هيك بنكون خلصنا، و bye.